أهلا. هناك سؤال دائما أتعرض له، يخص الذكريات المؤلمة، الذكريات السيئة. إنسان خسر يعني شخص عزيز عليه من العائلة، أو مر في علاقة فاشلة في حياته، أو حتى خسر في تجارة يعني. وهاي الذكريات تراوده، ودائما دماغه يستحضرها، ودائما تخليه يشعر بالحزن والكآبة والقلق، ويعني ما مخليته إنسان غير طبيعي في حياته. مأثر عليه في عائلته، مع أصدقائه، في عمله. لذلك دائما أتعرض لهذا السؤال: أنا شلون أنسى هاي الذكريات؟ أولا خلينا نعرف إحنا شلون دماغ الإنسان يتعامل مع الذكريات. أي تجربة يمر بها الإنسان في حياته، هناك عضو في منظومة التحكم في دماغ الإنسان، هذا العضو اسمه الهيبوكامبس. هذا تأتيه نبضة كهربائية تنشطه، يأخذ الذكريات يخزنها في مكان معين. هذا العضو طبعا مسؤول عن الذكريات والتعلم والخبرات اللي يتعلمها الإنسان. راح خزنها في مكان معين باعتبارها ذكرى لما يريد يستحضرها الإنسان. كذلك تأتي نبضة كهربائية لهذا العضو الهيبوكامبس، يروح يجيب، يتنشط، يروح يجيب هذه الذكرى. طبعا هو هذا العضو ما يفرق بين الذكريات السعيدة أو الحزينة، يتبع مزاجك. بطبيعة الحال مزاج الإنسان يتبع الاستجابات الشرطية. تكون مزاجك جيد يستحضر لك الأشياء الجيدة، يكون مزاجك سيء ومعكر يستحضر لك الأشياء الحزينة. طيب أنا شلون أتخلص من هذه الذكريات؟ هناك طريقة ناجحة ومجربة، لكن تحتاج إلى الإرادة حقيقة. هاي الطريقة من 3 نقاط. أولا التناسي، عليك أن تتناسى. لما تكون في مكان يعني يمدك بالطاقة السلبية، أو مكان يعكر مزاجك، أو أنت مزاجك معكر وتشعر أن الذكريات السلبية أو الذكريات المؤلمة راح تجيك، أنت شو تسوي؟ تخرج من هذا المكان، أو تذهب إلى صديق، أو تقرأ شيء يعني يخليك تشعر بالسعادة وبالتفاؤل، أو حتى تخرج تتمشى. يعني العلم الحديث أثبت بأن المشي محسن للمزاج بشكل كبير. لما تتناسى طبعا أنت احتاليت على دماغك بهذه الطريقة، فراح ما تستحضرك هذه الذكرى إلا لفترات، يعني أشهر، ما يكون تأثيرها يعني طفيف عليك. زين، أنا من خرجت من حالة التناسي، وين رحت إلى حالة التضاؤل، الحالة الثالثة أو النقطة الثالثة. تبدأ هاي الذكريات، لأنك ما تستحضرها دائما، تبدأ هاي الذكريات بالتضاؤل شيء فشيء. يعني ما تستذكرها إلا في فترات سنة وأكثر راح تكون هي المنطقة الوسطى هاي التضاؤل حقيقة، أو حتى 2 أو أكثر. عندما بدأت هذه الذكريات بالتضاؤل، دماغ الإنسان وين يخليها؟ يخليها في خانة الذكريات القديمة. شالها من المكان الذكريات الحديثة وداها إلى خانة الذكريات القديمة. من خلصنا احنا من التضاؤل وضائلة هاي الذكريات، ذهبنا إلى الخلاصة، الحالة الثالثة أو النقطة الثالثة، هي التلاشي. تبدأ هذه الذكريات بالتلاشي، لأنك لا تستذكرها، أو لا دماغك ما يستحضرها إلى مسافات طويلة، سنوات. فتبدأ بالتلاشي، لكن لا تحذف. أنت قدرك أن تعيش مع ذكريات التجارب اللي عشتها في حياتك. دماغك خزنها في مكان معلوم، هذه الذكريات تبقى مخزنة لكن خاملة، لا يعني ما تتفاعل ولا تتنشط إلا إن استدعيتها أنت تستدعيها، هي راح تتنشط. ما استدعيتها راح تبقى خاملة. فقلت لك يعني من تتلاشى هذه الذكريات تبقى لها آثار بسيطة. هاي الآثار من تتذكرها ما راح تشعر بنفس الشعور في بداية الحدث المؤلم. يعني من فقدت عزيز عليك، شلون شعرت بشعور الحزن والبكاء وهذه الترتيبات الباقية؟ يعني
يعني كان الأثر فقد إنسان عزيز عليه قوي ومؤلم. لما تتلاشى الذكريات وفترات طويلة يلا تستحضرها، لما تجيك هذه الذكرى راح يكون تأثيرها سطحي وطفيف جدا، راح دماغك يعتبرها نفايات، يأخذها إلى مكان تخزين النفايات والذكريات التي لا نفع ولا جدوى منها. هذا الموضوع حقيقة يحتاج إلى الإرادة، يجب أن تخلق لك مساحة من الإرادة تستطيع فيها أن تتعامل مع هذا البروتوكول الناجح للنسيان. إذا لنلتزم بالتناسي حتى نذهب إلى التضاؤل ومن ثم إلى تلاشي هذه الذكريات المؤلمة.